Bienvenue chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer poivron farci. Les ingrédients pour la recette: il me faut deux poivrons, deux oignons, un œuf, fromage râpé, 500 g de viande hachée, de persil, les épices. Alors, il me faut de coriandre poudre et de sel, gingembre, de poivre noir et de l'ail. Et j'ai pris, vous pouvez utiliser la chapelure si vous n'avez pas la semoule de l'orge. Moi, j'utilise aujourd'hui de la semoule de l'orge, mais vous pouvez utiliser la chapelure à la place. Et deux cuillères d'huile d'olive. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا فلفل محشي. ال recette هي تونسيه بالطبيعه. شنو يلزمنا ال recette هذه؟ يلزمني فلفل اخضر كما تراو، غسلته، قصيت الراس نتاعو، خديت راسين بصل، خديت في بقعه ال chapelure انا نستعمل السميد نتاع الشعير ومحضراته. اذا كنت تحبوا تشوفوا ال recette كيفاش محضراته، ال recette هذه موجوده على Cuisine ماليه في اليوتيوب. Fromage râpé وكعيبة عظم، لفيح يلزمني فلفل اكحل وسكينجبير وتابل وملح وثوم. اللحم مفروم، اذا كان تاخذوا اي لحم تحبوا انتم، من المستحسن يكون اللحم تاع بقري مفروم، ومعدنوس ومغرفتين نتاع زيت زيتون. تبعوني، recette سهله برشا. Je prends ma poêle et je prends l'équivalent de 2 cuillères d'huile. Voilà, soupe, 2 cuillères d'huile. J'ajoute de l'oignon. نحط البصل نتاعي، نساعد البصل بالقدا بالقدا هو والمعدنوس، نساعدهم بالقدا ومن بعد نرجع لكم. On va le faire revenir sur le feu et on revient. المعدنوس والبصل نتبلوا بالقدا، توا نزيد عليهم اللحم المفروم. Maintenant, on va ajouter la viande hachée. On va le faire revenir 5 minutes, pas beaucoup. 5 دقائق. 5 دقائق تساعدوا اللحم، ما تساعدوش ياسر ياسر، بعد اللحم مفروم ما فيش يروح، بعد يشيح لكم والمحشي نتاعكم يجيكم شديد. كيما تشوفوا ça y est، تساعد 5 دقائق على النار وما نساعدوش ياسر، وخليه في السخانه نتاعو هكايا، ونبدا نحرك حتى اللي تساعد وحده في السخانه بالطريقه هذه. Faut bien mélanger. نزيد نحط لفاح ونحط هذاك كعبوره نتاع الشعير اللي هي حاضره d'avance. الشعير هذا تنجموا تستعملوا ال chapelure، انا محضره الشعير نحضره بالطريقه هذه ونحضره نحط في ال congélateur ونجبد وقت حاجتي باش نستعمل ال chapelure، في بقعه ال chapelure نستعمله بالطريقه هذه ونخلط بالقدا. La farine de l'orge ou le semoule de l'orge, vous pouvez le remplacer avec la chapelure, tout simplement. Alors نخلط بالقدا حتى هاكش السميد هذاك ولا الفرينه تاع الشعير تتخلط بالقدا بالقدا على جنب مع اللحم المفروم والفاح، ونخلط هكاك هي في السخانه وتساعد في السخانه اللحم بالطريقه هذه. ما تحرقوش اللحم تاعكم، نخلي الروح نتاعو تبقى باش المحشي يجي بنين. نخلط بالقدا بالقدا ال maximum. وخلط توا بيدي كيما تراو، ها شوف معناها تساعد هو على السخانه ماهوش على النار. ونعرف la viande hachée هذايا اللحم المفروم برد، نحط عليه العظمه وال fromage râpé. تخلط بالقدا بالقدا باش هاك الشعير هذاك يدخل في اللحم المفروم. نحيه من المقله. توا باش نزيد كعبة العظم نتاعي بعد ما الخليط هذاك برد بالقدا، نزيد كعبة العظم وديما نخدم بيدي. نخلط هكاك، نحط تبدا تخلطوا بيديكم باش تتخلط بالقدا. Maintenant, une fois c'est bien mélangé, je prends le poivron. نحل الفلفل تاعي من الجناب. باش نجم نقليه بالقدا. Maintenant, on va remplir les poivrons. نبدا نعبي الفلفل نتاعي بالطريقة هذه. اذا كان عندي واحد ولا اي حاجة باش نفز بها اللحم هذاك. Voilà, une fois que c'est fini, on va passer à la friture. توا باش تعطيو القليان، واذا كان تحبوا تحطوه في ال four راك تنجموا تحطوه في ال four. تدهنوا البلاطو نتاعكم بشوية زيت، هو بشوية زيت، وتحطوه في ال four يطيب على راحته. الناس اللي عملوا ريجيم ما يحبوش ال friture. On va passer à la friture. حضروا الزيت للقليان. Avant la friture, je prends un peu de farine. ناخذ شوية فرينه والراس نتاع الفلفل هذاك نغطسو في الفرينة باش ال viande hachée ما يخرجكمش. On va passer à la friture maintenant. ناخذ الفلفل تو نتاعي ونقليه بالطريقة هذه، نحطو بالطريقة هذه. Voilà mes amis, comme vous voyez, le poivron farci, il est prêt, il est magnifique. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Maliya. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبايبي الفلفل محشي حضر، الفلفل نزيدوا معاه سلطة خضراء، عشاء تحفون برشا ولا فطور زاد كيف كيف. ان شاء الله عجبتكم ال recette وان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنساوش تمشيو ل page Cuisine Maliya وتحطوا j'aime اذا كان عجبتكم les idées ولا ال recettes نتاعي. تبقاو على خير وان شاء الله نتقابلوا في recette احسن وشهيه طيبة.